رياضة صباحية؟ ها هسه توني قاعد من النوم، خو ما مبين على وجهي. هاي انا اتخبر من هاي السالفة مال ادق على واحد وانت اللي رفض، عود جايك يعني واصل لك. لا تترفض، رد عندي رصيد. رد يا قلبي خلصان بعدين. هاي اليوم ما طول تاخرت، شوف شو راح اسوي قدامكم. اذا مو اسحب بالقاع، اذا مو هاي شواربي اذبهن، اذا مو الطخ برايدي اسحلها سحل. بس دقيقة راح تشوفون هسه، راح تشوفون الزلم الخشنة ايش راح تسوي. انا تخليني هيك مواقف. اخ آه آه يا يابا غير تجي هسه مقضيتها سيلفيات بلد. اي ايش قد يدقدق هذا علي؟ وداعت امي بالازدحام. بس الترف سد الخط. ليش شكو؟ سد الخط ليش تدعي علي خط؟ شكو؟ 500 مداينه من الشركة. 500 داينه من الشركة؟ ايش قد لزق هذا؟ يمه صباح الخير. عيني صباح الخير. كنت بال traffic بس صرت كاسبر وجيت هنا. انت بس دقت. شنو ادق عليش تعطيني رفض ليش؟ ما اريد اخلصك رصيد ويعني كنت بال يعني طبعا انا متحلف لك بس شنو ايش طالع اليوم تخبلين؟ شلوني؟ موتين؟ زينة؟ شنو الستايلات؟ انا كل شهر صاير ازدحام. طبعا هاي كلها من وراي واكليني. اي ما تعطيني اللي هذا مسح لك الجامع. ما يعرفون انا سويت حادث وجيت. شكو ماكو؟ زين الحمد لله. كم سناب صورتي؟ خلينا ناخذ سيلفي. هم سنابات سيلفيات خبرتني. سوينا هذا السناب ابو كلب. شلونك؟ شو اخبارك؟ شو احوالك؟ مشتاقين سوسو. شلونك عيني؟ نورتي. شكو ماكو؟ شلوني باللبس؟ تخبلين. احنا جو. احنا بالجو ترى. يلا okay. مرحبا، شلونكم؟ سلمي؟ مرحبا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين وقاعدة حلوة ان شاء الله بالبيت والعائلة ملتمه، والف تحية لكم. راح تشوفون شغلات مو طبيعية. ما نريد نقول لكم بس تعالوا شوفوا. حناكش. حناكش؟ أنا أقول لو شوية يعني نتفلسف وشوية نخليهم ينتظرون يعني ممكن؟ لا سيلفيات دق على الوجه. لا okay أنا ورزاق تعالوا ويانا. طاري تا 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 خالي تا تا خالي وذول اللي هيك همين. okay والله يا رزاق ذكرتني بايام كلش حلوة. شنو؟ سامع بالمثل شو يقول؟ شو يقول؟ اذا ضاق خلقك تذكر يوم حنتك. شو مرت؟ ها مو؟ بابا اذا ضاق خلقك تذكر ايام عرسك. ها اذا ضاق خلقك تذكر ايام عرسك. قولي على السريع. على السريع؟ اي شوف شلون تنقلبين. اذا ضاق خلقك تذكر يوم اذا ضاق اذا يابا عديها شنو؟